فلولا كان من القرون. الثاني أثناء قراءة القرآن عندما يمر بآية رحمة أو يمر بآية عذاب يدعو، يسأل الله من فضله سبحانه وتعالى ويستعيذ بالله من العذاب. وفي النافلة متفق عليه أنه يدعو في النافلة إذا مر بآية رحمة ذكر للجنة يقول اللهم اسألك من فضلك اللهم اجعلني من أهل الجنة. أي آية فيها ذكر للنعيم فيسأل الله من فضله، أو آية فيها ذكر للعذاب فيستعيذ بالله. هذا في النافلة. أما في الفريضة فبعض أهل العلم قال في الفريضة لا يفعل ذلك وإنما هذا خاص بالنافلة. لماذا قالوا بالنافلة؟ لأنه ثبت من حديث حذيفة رضي الله عنه وصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أي قيام الليل، فكان لا يمر بآية رحمة إلا سأل الله من فضله، ولا يمر بآية عذاب إلا واستعاذ بالله من العذاب، ولا يمر بآية فيها تعظيم الله إلا عظم الله جل وعلا. قالوا هذا خاص بالنافلة. وذهب الشافعي رحمه الله تعالى إلى أن هذا عام في النافلة والفريضة، وهذا الذي يظهر أنه عام بالفريضة والنافلة. الإنسان إذا مر بآيات فيها ذكر الجنة أو ذكر النار أو ذكر الهداية أو ذكر الغواية أو ما شابه ذلك دائما يدعو الله تبارك وتعالى. إذن هذا الموضوع الثاني أثناء القراءة.